هلا والله، هلا هلا بالمتابعين. اليوم وياكم فيديو جديد عن شرح هذا البرنامج. برنامج هذا تشوفونه اليوم شرح عليه، يعني برنامج يخبل، مرة مرة يخبل. اول شي حوريكم، تلقى منا عزوي باليمني، مثلا عندك كلمة عراقي جيمر، شعار القناة، تضغط على next، تنتظر. طبعا كل يوم او بين فترة وفترة بعد ما ادري ننزل هاي التحديثات. برنامج يخبل، هسه شوف انتظر. طبعا البرنامج حملته من واحد من على اليوتيوب، طبعا موجود بسوق بلاي. شوف شلون تخبل. تقدر تاخذها على اليمنى، هي تنصي ترجع لطبيعتها. نصح من لك اذا تريد خليها على 50، يعني على النص، اذا تريد تبين صورتك حلوة. يمكن اخلي هاي شعار القناة الجديد، بس مو مهم. واحد يعني عادي، حتى لو الحساب مالك مو امريكي، يعني عربي عادي. بس انا شلون نقول الحساب مالي عربي وعادي، يعني ما تحصل ما تحصل، يعني اللي شال عليهم سوق له. او مرات يعني الشغلة لا يقدر نروح على برنامج ابتوي، برنامج ابتوي معروف، هذا بالسهم الاحمر. مونونوك ما ادري شنو، لا فاشل شوي شوي. طبعا البرنامج انت بكيفك، يا تريد تستخدمه ما تستخدمه. انا راح اوريك وحدة وحدة، بس خليني اشوف. الله الله. طبعا اذا تكمل من عندك وجوه هاي مشاركة، هاي تنزيل، هاي تشارك على الفيسبوك. طبعا هاي الله حلوة، هاي حلوة، بس كلمة gamer ما تطلع، هاي حرف ال G. شو مثلا هاي طبعا هنا بالنص شي جديد. طبعا انا ما مجربة كلها، مثل ما قلت لك ما اعرف بعد بين فترة وفترة تنزل واحدة جديدة، لو كل يوم بعد ما ادري، لان برنامج صار لي هواي ما طابله. هاي اشياء جديدة. طوكيو اختصر عليكم، يعني كل ما يتختار شي اختصر عليكم. خلنا نشوف. طبعا هاي مثل ما تشوفون اشكال مرة مرة حلوة. طبعا هذا القطع يعني للظل الطول حمو يتحول الصورة، هاي احضر اقطع بيها اقصها ارجع لكم. الله. طبعا نحكي تحب هاي المسمى اللون الفاتح. واو، هي. شت وين كشمة؟ اطيها. الله، هاي واف او اي واف. الله هاي حلوة. نشوف هاي، بايبر ارت. بايبر ارت وراء ابستراكت بورات رايت. انا حخلي كامل رابط بالديسكربشن، الوصف اللي هو اسفل الفيديو، وانت اختار بكيفك. انا اذا اكثر شي اسوي المقطع. 5 دقايق و16 ثانية او 17، 18 هيك. طبعا شباب، لا تنسونا بالدعم اللي هو ال like وال control وال subscribe اللي هو الاشتراك. كان وياكم عراقي.